باش ناخذوا 3 ملايين كان عشنا 7 ايام في الغابة. الايامات اللي فاتوا شعلنا نار وخذينا جزء من الخريطة ولقينا مصدر ماء. اما باش نجموا نكملوا التحدي عندنا مهام لازم نعملوها. اول مهمة نصفيو الماء، ثاني مهمة نعملوا بيت للحطب تحميه من المطر، وثالث مهمة نقربوا لبلاصه الكنز. هيا يا سيدي، اقسم برب الكعبة تشرب وما تاخذ الخريطة الكل. اليوم قمنا طقس تحفون على الاخر، البارح فماش مطر. ايوه. جثة حيه جثة. نقرب المشكلة. شبيك؟ برا نكملوا تحديات. تعب تعب. شنو باش تنسحب؟ c'est bon. ليه؟ اما تو حاليا تعب. عندنا قانون يقول لك اذا كنت تمرض تنسحب. نحاول نرتاح. عضو خنزير. نخلط عليه. عضو خنزير. شنو جا فيك؟ كريجمي وراس. كان باش تكمل هكاك لازم ننسحب. اليوم مهم تاعنا simple على الاخر، عندك سيدك لازم نصفي الماء، خاطر اذا كان نشربوش ماء انا باش ننسحب. باش نعاود من غير ما نكذب عليكم، انا شخصيا ال énergie تاعي طاحت على الاخر، ساقيا كلها توجع فيا من فرش كيفاش باش اغسل. شوف صباطي كيف شوف بتقطع. اعتبر رسمي لازم نكملوا 7 ايام، ما نعرفش كيفاش نحافظ على ال énergie نتاعنا، ما نعرفش كيفاش باش ناكل. البياع يستغل على الاخر في السوم نتاعو. لازمنا تو نعمل طبقات، طبقه بالفحم البارح هذاك على النار، طبقه ترابك وحجر، لازم قماشة، لازم نجيب القماشه هذه ما نعرفش لازم تقص هذيك في النص. ترى الفاس دقيقة برك قص دبوسه برك. ماضي راه على لازم نمضيهم فاس. والله حب هوع. شنو هذه؟ ورق ولا شنو هذه؟ شفتها؟ لازمنا شوية تراب، الارض كلها تراب اكحل شفت؟ تحسه ما يجيش الحقيقة، انا باش نجرب. طيب سيدي انا قاعدين نلموا ولازمنا برشا وحدين كيما هكا باش هذه كلها تخضار تتغطى باش يصير المريض هذاك يعيش متفرهد ما يزقش عليه العصافر. ايش عملت هي؟ تفاح حطب من اللوطه. باش تزرع فوله؟ لا باش تصفي الماء، تصفي الماء زعما تشرب. هذايا ذنوب يا ايش شوف ايش شوية بشوية بشوية يزي يزي يزي. يا بيا وين صافي يا ودي؟ شنو هو هذا؟ تعرف على فشلت هذه ولا؟ لا. خاطر ما عندناش حاجة قتل لهنا اللوط، فكرة تحفون على الاخر. ايوب كو هات الفاس هات. فاس باش تقص بيه طرف قطن. اي جدك ما حبش تنحى خاطر باش تنحب كله. بسم الله يا رب. ايش تعملوا يا اخي؟ هات الفاس. هات الفاس باش تقص بيه طرف قطن. ايش عليك؟ هات نقول لك. الحمد لله. علاش بكري عبي في الماء؟ برا تعال عبي. لا بكري قاعد نلم خاطر. لم واحد. لا لا ماشي لم بر لم. عندي 9 لم فيها حتى الحطب والتراب. هات نظفوها عاد. زيد شوية اكثر. شنو هذا؟ طين هذا. طين ايش حبنا؟ هو التراب شيء لازم يكون بالله. مش التراب اكحل هذا ما تصفش منه. لازم يتغلى راه الماء. استنى خلينا نصفو ديرة. هكا شفتك في صافي؟ 17 واحد يصفيو في طرف ماء والخيمه عريان. شفتك في الاصفى ولا؟ اصفى مغزر كيفاه؟ اصفى من هذا يتشرب احسن بكري ولا؟ لا كيما ذاك. بكري نحكي لك بكري اكحل. يا ضايع نغليو تو نولي. وليد عمي يجيب بياع نشري من عنده ماء، انا نحبش نموت مازلت نحب نعيش. بياع نذوق مشى ترزينا فيه. كنا ملجأ للحطب على الاقل، اقل حاجة نعملوها. شو كيفاه؟ ملجأ للحطب نعم. ما عملناش ملجأ لرواحنا، نعمل في ملجأ للحطب. لكن مريقل الملجأ بتاعنا. اغزر شو لنك. هات انت حطباتك يكونوا هكا، حطوا ليديك هكا هكا هكا. انا داهش تو. انت باش تخمم بمخك ولا بصباطك ولا باش تخمم بالضبط؟ شنو؟ اعمل لي ملجأ للحطب وانت عندك الملجأ نتاعك ناقص، تلموا فيه يديد كملوه هذا. سايب هذيك رواح. خاطر الحطب لازم نشعل النار في الليل، فهمت علاه؟ اللي يمرض ينسحب، راني نحيت لك الكابوش امرض. سايب عليك. الناس الكل بدات تفدني كيف بدات تفد جماعة. لا بالرسمي والله نحكي برك تفد اقسم بالله. راقد داخل ما عرفتش قاعد يعمل. قدام بعضنا يد واحدة ركحوا ملجأ. صحيح اني يا عبد تنرفز فهمتني، نرفزت ماكش متعاون برشا. انت اللي نرفزتني وبكري تعمل لي في درشنيه ملجأ حطب تركها وحدي، تركها شدك هذه. برا نجيب الحطب بني برا رك استويهم يا برا. كيف انك شفتها وراك كيف انك هذه نمطق تتاكل على فكرة. ركحوا بالبيع على الاقل ناخذوا الفلوس تاع المهمة فهمتها. ايوب ايه انت واش عاد نهار كم راقد هذا توا. شوف دقة قلبه، شوف حي. شبيه؟ حي مريقل هو تنفس. يا فينك حرق عينيه هو. ترى شوف خلينا نشوفه يحمل، خلينا نشوفه يحمل كنا نطيح. اسمع اختفت لك كي نطيح نتاع الكاتش هذيك يحملها ولا سخون والله سخون. كان لقينا بلاصة مش هي نرجعوا لهنا. ترى خلينا نجربوه. ترى كملنا ترك احنا الملجا. مازلنا نحكي فرق على الاخر. نجيبوا الحبل فهمتني. باش ناخذوا partie من الخريطة ونقربوا للكنز. ناخذوا partie من الخريطة. اسمعني سخون والله سخون هي برجولي. وين الرجيم تاعك؟ وين الطاقم تاعك؟ هيا صفق. توا سيدي باش تركحوا ملجا نضربه بالحبل فهمتها؟ ونو الحبل اللي خذاه بمليون السيد انت في الاساس صفر. ترك احنا ملجا على الاقل ناخذ مليون ناخذ شوية ماكل. بياع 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 بياع. وصل له. يا هلا شباب، صباح النور. وينك يا شيخ؟ ايش نحوالكم؟ اغزر حالتكم حليلة سخ. سخ على الاقل تحسوا شوي باخواتكم الفلسطينيين على الاقل. عندنا ماء، عندنا ماكله. هذا نتاعك ها. ها دي ببلادك انت. لا لا لا، ما عندي هذا المزية هذيك يركح عاد. اوه، نشدوا موسيقى من الصباح، نمشي نروح على والله روح. امريكا، اسمع. لا لحظة بعد. ما اعطينا. بعد لحظة. امريكا الملجا امريكا. صحيت صحيت، هذا بمليون شنو دغفة صاحبك. جرب اقعد، تك جرب اقعد فيه. ça va ça va، وخر. نطلع، وخر تاش ولا اصحاب. عم وخر. نطلع. وخر تاير، نمشي نروح على روح. هذه مش ولا اصحاب لي. هذه mission deux، تفضل، توا عندكم مليون فولة عندكم عاد. وين؟ هاي شتو تفطروا الصباح؟ حوت، دجاج، عندي خير وبركة. طيب. هدي غالي عليك. بيت خليك. هاتي، انت ديما تحب تفقرهم فقري. ايش وين؟ اول حاجة عم ضياع، اجا وبيجي قاعد انت مادامك بحذانا. وجهه اصفر مسكين. مريض مريض ضياع. اثرت فيه. خاطر كنت ما عطيناش ماكل، ما عطيناش ماء، حسبي الله ونعم الوكيل. كل حاجة حسبي الله ونعم الوكيل فيك. هاي اسكت هذا، اسكت اسكت اسكت. ليش؟ تبكى تشكى تو. بسم الله، الخريطة سيدي. هاي قريب تولوا، فهمتني؟ وين هي الاخ؟ هاي حط هذه. نحي الساعة، شنو تحبوا تشتروا؟ تو بعد هذيك مازال كنز طويل ونهار، فهمتني؟ قدامكم مش باش يكمل. شنو تحبوا تشتروا تو؟ عندكم مليون راه. باش لحظه. بياع. باش يفرحكم برشا الكنز. دقيقة بياع، دقيقة دقيقة. اه caméraman، ça va؟ متعبينك شباب، الله المستعان اخوي، الله المستعان. انا اول مرحله، اول بحث، انا الاولى صح؟ من فوق من فوق، هذه الاولى، هذه الاولى. بحث عن ماء. اه لا. هذه normalement طاش غلطه في الاخر برا. ايه. شعل نار شعل نار. ليه بدنا نقرب؟ تحس معناتها نمشيو ياك ترى نمشيو من هاي طبق طبق عليه طبق هاي. طب ما احنا لقينا مصدر. تو معناتها جماعة قربنا على الاخر من خريطة طب ما مصدر احنا لقينا ماء. مصدر ماء. لقينا مصدر ماء، هات حق يا جماعه، كنت تعرف كيفاش نركحوا احسن حطب. يا الله. في الماء. عاونوهم شباب، راهم مساكين، فهمتني؟ تعبين برشا. كان نجحت ال série هذه نعاودوا partie اخرى. ان شاء بلاصة الله. أخرى. ان شاء أقوى منك برشا. الله. انتوا مصدر ماء؟ وين هو الماء؟ هاو. أها. وريني وريني. هاو ما يتشرب. هذا ماء تشرب في بلادكم؟ بعد عليه وقت. تحب تذوقوا؟ صفوه. تحب تذوقوا؟ صح وبالشفاء، تشربوا تو الخليط الكل المدال. قل والله. برا وريني. قل والله. هيا يا سيدي، اقسم برب الكعبة تشربوا ما تاخذوا تو الخليط الكل. ها بر. اصبر. اشرب اشرب. تو تعطيني الخريطه. تو تاخذ نهار الخريطة. الرابع عندنا مازلنا. تو تاخذ الخريطة تدخل في الكنز. قل وقسما بالله. فذلك معاك، واخر ثاني الساعه، واخر ثاني، اشرب اشرب. تشربوا الكل. يا خنفوسه هذيك، خي خي. ثلاثة شربت شربت. الله اعلم. شربت. وين شربت؟ وين شربت؟ هاك وش شربت. ولا اصحاب نح عليك الماء صفي، فهمتني؟ نحبوا قزاز بالله، هذيك على عقب. لا شباب، باش تحبوا تو سيبوني، خلينا نمشي على لا، والله عطشان على الاخر قسما بالله. عطشان تشوف معنا جماعة. ماء غالي عليكم الماء، اما فهمتني. طول المريض عندك شربة ماء. شفتها. شفت ب 55 دينار، نحي يدك، تو عندكم مليون. 50 50 50 دينار. ب 60 دينار وما عادش نعاود السوق. تشرب، هاي اشرب وين باش تعرفوا قيمة، فهمتني؟ اللي عندكم. تفرج انت ليه شباب، ربي معاكم والله. هكا اعطيه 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 عاد. عندكم مش 100,000. كلفنا برشا، مش كلفنا برشا راه. 200000. 200000 اشرب، واني ماذا بيا تشرب، ماذا بيا. هاي اشرب لكم 350000 هذا. كاو كاو، ما عندناش فلوس والله، عندنا فلوس. اشرب اشرب، صحة وباش. ما عندناش فلوس يا ايوب، أوه. مازالت عندكم فطوركم. ما عندناش فلوس عليك. شرتوا حق اموركم. ما عندناش فلوس، تفضل. الباقي لل caméraman، تفضل، gratuit من عندي هذا. كاميرا مان معناتها يروح يرقد في الليل معناتها في الاوتيل وتقول لي كاميرا مان. حاجة ما تخصكش، انا اللي نتحكم في اللعبه. بقيت حاجة تاكل. شو تحب؟ عندك. عندي سندوتشات، فهمتني؟ فارغة هاني ها. عليكم في عندي، فهمتني؟ هريسه وطن كالعاده. حاجة حلوة، حاجة. عندي كانون. حاجة حلوه. حاجة حلوة على حسب فلوسكم. انت شربت ما شربتش انت، ما يسالش. شربت، اشرب مع شربت. كاميرا وما عندك القفه غادي. اغزر لي. حط القفه غادي. في سيب. حط غاد. صاحبنا. جبت سيد من وذنه وانت تو. حط غادي قف. هاش قولك نعمل لك، فهمتني؟ فازة ما تفهم منها حتى شيء. هاي ريض ريض عشرين، ريض ريض ريض. واو اللعبة متاعك، نحي يدك. فيش الماجور، فيش اللي عندك ماجور. يدك، نعم. هات ركح لك الميكرو. هاي ركح لي زميل. زومبي. بعدوا عليه هذا، بعدوا عليه هذا، بعدوا تخسروه، راني من اول الحلقة ما حضمتوش. باهي. على حسب الفلوس. فلوس هذايا افضل، عندنا 100000 100000 من الاخر 100000. 100000 نساسي، عندك 100000. اسمع، هذايا من الاخر 550 دينار. تخلي عندي، تخلي عندك. 700 دينار. اغزر. 850 دينار. اغزر، خليني نقول لك حاجه. على احنا عندنا مليون، احنا عندنا مليون، خليني نقول لك. مليون مشى في المية مليون. مازال عندنا 3 ايام راهو. اموركم. باهي. كمل مسيو. 300000 في 200000 هذيك، تبقى لنا 500000. اخويا، 650 وما عادش نجاد. 500 والله، 500. 700 وما عادش نجاد. باهي، تمام. هاي. 500 والله 500 صايب، اقسم بالله 500. هذه المبيع مش كتري تبيع باهي. هاي بنروح. عجبتني الفازة هذه. انطلق بنروح. الزلزال اللي نحب نعمل معاك سيب شوي الفاس، جو. سيب الفاس. لا جي في راسك ري ري شوي توعي يلعب معاه. جواعة مساكين فهمتني. شنو اللعب؟ 4 ايام 3 ايام في هاي. الغابة، صحة وبالشفاء. هم. عطي ال caméraman، عطي الكاميرا مان. انا انا مروح تو فهمتني، مقارونه سباجيتي فهمتني، تعرف شنو كيفكم انتم، كيف حالتكم فهمتني، باش تعدى للقهوة ومن بعد باش تصلي الجمعه. ركزوا معي. هذيا فيها ربح، فيها راحه، هبي. فيها استمتاع. شنو الربح؟ باهي الربح يعني تو باش نعمل فهمتني معاكم لعب، شكون يشارك معايا؟ موافق، خلاص خلاص. ثبت. نحي قفت على الجنب الساعة نعرفكم تدوروا في يديك. caméraman ركز معاي، عندكم هذا من عندكم ثلاثة فرص، اللي يجيبها يجيبوا الفاس معناها في جيبوا. الشجرة. كيفاه جيبوا هكا معوج؟ بعد يدك، بعد يدك هكا. انت من ضربه. يعني هذاك professionnel عليكم انتم قال تاخذ نخلت العين نشرب ولا كيك المثل مش هكا كم مثال. سبحان الله، كنت محضرة واحد لك ما جبتش من اول ضربه، لا اله الا الله. باه. بار. عندك ثلاثة فرص. فهمتني، وصلت ربح. هلا. تشريفية رشوة دي نسميها. باه هات والله عندك زوز فرص، زوز فرص تربح ترتاح نهار كامل، ترتاح نهار كامل. كمل اضحك على خير راي. يعني هو الغلط. عندك زوز فرص، بعدوا عليه، بعدوا عليه. عاو لازمك ترمي انك فهمتي معاول هذا باش يدور وباش يجي في الواحد. هيك كمان. وهكاك صحيح برا. بسم الله. توكل على ربي. بسم الله. توكيل من قبل كل شيء. قربت بار. واحد، اثنين، ثلاثة. والله جاب، والله جاب. شو عندي؟ هات ماكل، هات ماكل، هات كل. ما عندكش ماكل، ما عندكش ماكل، ما عندكش ماكل. انت جبت. جبت. وانا مش كان عند وعدي. ماكل، اعطيني ماكل، قلت ماكل انت ولا؟ مش ماكل. ها. اني باش نعيش التجربة معاكم. جيب. وانتي؟ تاخذ بلاصتي. وانت تولي البياع. خسر، انا نحب نبدل البلاصة معاك انت. اه. ما عندي واحد صاحبي تعب شوي. ايوه خويا، نعطيها لك فرصة. ربي يبارك. ترتاح. فهمتني برجو اللي خدت تعب على الاخر الحقيقة. والله عجبتني منك. والله خدت تعب على الاخر الحقيقة. والله عجبتني منك. ما فهمتني. عملت حتى شيء، ما عملت حتى شيء معنا على فكره. وعندك كعبه كريستينا من عندي. خدته مريض، خدته مريض، خدته مريض. هاي ايش انت هاي برا، هات كعبه، هات من مبروك، هات كعبه واحد مجور. هكاك كان فهمتني الرب نعمل فيه. والله تستحق. وانا نركح فيكم فهمتني. صح شباب، ادعوا لاخوتنا في غزة ان شاء الله. برا بياع، انت خذ بلاصة بياع، ارتاح برا. بياع بياع قد الرحلة بياع، هذه الاسوام نفسها، رد بالك. بياع بالرحمة عليك. هاي مش تكسر الاسوامي. هاي جا توا. يبدني لهنا تسلقني في الواحد. caméraman قص قص، caméraman قص. ها. معلم وين اني تو؟ بعدت في بالش نجيب شوية حطب، شنو هي البلاصة هذه؟ يح نلقى راح في المدينة يا جماعة، بعدت على الاخر على الغابة، خلينا نسال على الاقل وين بالضبط. السلام. السلام عليكم سو، وينك لاباس؟ والله انت في كامينو سهلول. كيما تشوف عندنا nouvelle collection، تفرج ما شاء الله مزيانه، qualité مزيانه. شنو هذا قنفذ؟ ارنب مسيو، تفضل تفضل معايا. يتاكل معناتها؟ وعندنا زاده jean collection مزيانه ياسر، وعندنا زاده كيما تشوف les chaussures، عندنا من ال posé نتاع الاولاد، sportif نتاع بنات، وعندنا les serre-têtes كيما هكا، وعندنا les bandanas، عندنا tous les accessoires، ال sac. سامحني ماكش فاهمني، راه باش نرجع للغابه، منين الغابة؟ مسيو من الاول قول لي على الغابة، مسيو من غادي كاين الغابة، تفضل معايا. باش نركحوا نتاع حطب فهمتني. باش تعملوا فيها حطب؟ حطب خاطر يتبلبل ما عادش يشعل النار، باش نعملوا هكا هيك منا مغطي عاوني. ان شاء الله. عندك الادوات؟ هادي عليك فيا البياع. العباد في الغابة واحد وكذا وبعد طيشوا لي المجور غادي. لا يسكت. عليه الموضوع هذا. اسكت انت. تيجي تيجي ما تيجي من كذا. اسكت هاي. تعلم كل شيء قبل ما نروح. هاي تبعني هاي. برجع معانا. بالكم انتم فهمتني يمكن اقوى فريق ووصلوا معناها برشا راهم قبلكم عملوا فهمتني ما قدوش الرحلة معناها، اما انتم بالرسمي في تحسن. في الاخر مريض مسكين تعبناه، توكلوا على ربي. طيب هاي هني تبعني مصور هاي. وماشي. هاي الاولاد هاي شوية énergie هاي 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 هاي. باهي اسمعني، نحبكم تركزوا في العوده. شنو تحبوا معنا فهمتني مستويين. نحب حاجة خشينه. كيف نكا كيف نكا انزل تعاوننا برشا. هاي تقسم، هاي تقسم. سايب عليك سايب عليك سايب عليك، جيب لي هذه، جيب لي هذه وجاي. هاي صاحبي شهي هذه هذه هذيك هذه هي. لا المستعان اخويا مصور تعبوك انت فهمتني. بهذه نستحقاك. يا بياع. هاي حط. يا بياع. حط حط، نقص من البلاد، نقص نقص. من جبتوه هذاك كيفاش اخترتوه؟ يعني ما فهمتش كيفاش جا معنا في التحدي. باهي هذه باش تستحقها كسلاح هكا. اوه جيبها بالضبط. هكا اضرب هكا، هذه خلوها على جنب. باي باي. باهي مازلنا اول 4 ثواني جا معنا البياع فهمتي، صلح الامور الكل. تهنى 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 تهنى. معلم البياع. باهي اغزر. تاخذ معنا اخر تحدي. لا لا ممنوع عليه. علاه؟ يعني سخفت سخف سخف سخفتوني هذاك علاش انا جيت نعاون فيكم. نحبوا حيت كيف هناك بروا عاد يتحرك ورينا. قسما بالله يا جماعة اللي عملوا البياع تو في 5 ثواني هذه فهمتني. خبره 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 ذي خبره. امشي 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 شوي énergie شوي énergie. تو لازمكم. نعطيكم طريقه سهله، انتم غالطين في حاجه، فهمتني؟ ريت الماء. ما حبيتش تبيع، صحيح. يا حسرة، فهمتني؟ انا زميلي ماوكلي كنا مع بعضنا وقتها. زميلك ماكلي؟ زميلي ماوكلي، فهمتني؟ وين كنت تعيشوا في ماكلي؟ فهمتني؟ جبل. جينا عاونكم. يقوم قاعد غادي يقوم. كان حب لك ربي. هاي اكزوز انت يا ذمه. تلقى ما تحب. اه لقيتك اوي، لا شد ما غادي شد. ارجع. شيء. رجع. فهمتوا تو كيفاش؟ انا نحبكم نعاول عليكم زادت الرحلة قدامكم طويلة. تعول عليا مع اللي هو صعيب شوي. هي عندنا بلاصه شفناها بكري ما صورناش جملة في التصوير ما شنو؟ غادي قدام، تعمل نوريها لك. نعرف الغابة الكل وين تدلني انا؟ من غادي. غادي، فهمت، الله اعلم شنو فما، فهمت؟ لا لا، اني بلاصة شفتها هذه مزيانه على الاخر، اما اللي تخوف شوي، فهمتها؟ تحسها هكا خطير. تعالوا نهزكم له. ايه نعرفها. يعني مش نطول معاكم يعني، فهمت؟ تقعد معنا 4 ايام ولا؟ 4 ايام او به. شوفوا يا جماعه، هذا الحطب نتاعنا، اما شنو هو؟ عندنا مشكلة بياع. طب مطر لهنا لازم يجي ماء عليهم من اللوط، donc لازم نعليهم شوية بورق مثلا ولا حاجه. انا نلقاكم حل. باش نوريك البلاصة حق يجي. هذا. جاي نو تيجي معنا يجي. ديما ضايع ذا. البلاصة ذي بياع قام نقلول ولا براس هو حاجة هذه. نقلوا لها مش مشكل، اما تعرف عندي شر بلجأ تعاود تبنيه وحدك. بعضنا لا بعض. وحدك. بياع، منين نجيب الماكل نتاعك؟ كهف السر، نجمش نعطيكم معلوماتي. غادي الفوق. تعرفوش. شفت ماكل، شفت حاجة هذيا من هكا نعملوا كاله من هكا لوحه، فهمتي؟ واحد لوحة هيك. نجم نخلف بوعدي ونرجع لبلاصتي، فهمتني؟ لا. كنت نجيكم مرة، فهمتني، في الفيل ويني وكيفي. ايش قالك في البلاصة بياع؟ عندي فكرة باش نفوزوا بيناتكم مشكلة زوز تمزوز. روندا تو. ايدك مستقعة تخسر مريقل. مريك. ايه يا بيا يا بيا. هاي واحد. اثنين. ثلاثة. بس من غاد. لا لا عزيز، لا لا. بس من غاد. بار. واحد، اثنين. طيش عليه، العب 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 مع الفار يوريك، العب. حاولت يا جماعه. بار نقصد ربي هاي. دار عليا. مش تحبوا مني؟ صفي الماء يرحم والديك وربي. ما يسالش. بعطيني اللي تحب، تروح تقعد تعمل اللي تحب. بياع. انت قلت ناخذ فلوس كيف نلقى مصدر ما يجاري، لقينا مصدر ما يجاري، هات الفلوس. لا تصفيوه. والله تعبت يا بياع، والله فشلت يا بياع قسم بالله. لاباس لاباس. ثم نحبك، فهمتني، ترسم بالباهي وزل لي كيفاش يصفى لازمك، فهمتني، حجر السن. ما تحش في القاعة، تحش في القاعة عاد. باهي، القماشه هذه هي الكل، فهمتني؟ صبي ريت ما شاء الله. خلينا نجرب اكثر، خلينا نشوف. صب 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 صب، جر جر، العملية تصير الفوق راهي، مش ما تراوهاش انتم لهنا، ريتها تولي قطرة قطرة. اقسم بالله، شوف بربي، شوف شوف هذا، اغزر هذا اصفى برشا برشا برشا. امشي مسيو، بديت تتوضع. تتوضع. لا لا، مش تو. لازم غليوها. غليوه. ايه مع النار، ما عندناش نار. لا c'est bon، انتم وصلتوا صفيتوه هنا، تعطيكم تو معناها مليون. c'est bon c'est bon، يزي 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 يزي. هذا يا سيدي عاونكم في ال mission وفات. ترى خلينا نشرب. صحيح، هو نقص شوي غلي اصح لكم، ماني متسانس معناها اني مصداقيتي. بسم الله. نعم نقص معناها من الشوارب وكل، انتم غليوا ارواحكم. شوارب شوارب. لا تفضل. حطيت باش تقعد بلا شوارب. هذوما استحفظ به الفترة الجاية باش صعب عليكم. بالله يا بيا ماكش تعاونا معنا. يعني شي تقل عندي سيدي، مبروك عليكم 1000 دينار، وهذه partie معناها ثلاثة من الخريطة وكل. هاي. صاحبنا وين صاحبي؟ تو يجيكم. تو. الله اعلم. تو يا جماعة عندنا باش نغليوه نشربوه، تحسوا هكا انظف برشا ملي كان قبل، فيه شوية شوائب توا ما تشرب، فهمتش كيف شربوا البياع، ان شاء الله يموتش هكا. نكملوا غدوه ان شاء الله. يموتش. تو خليه يرجع ايوب على الاقل ويرتاح شوية.